السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم قناة في الخياطة. اليوم غادي نديرو هذا الدرس ديال الفراشة بشكل جديد. وقبل ما نبدا في الدرس، مبروك عليكم هذا الشهر، الله يدخلو عليكم بالخير والبركات يا شهر فاتح محرم. بسم الله على بركة الله، غنوريكم كيفاش غديروا هذا الشيء. دابا هذا هو القميص التحتاني، هذا الفوقاني. انا فصلت كما وريتكم، راه وريتكم كيفاش تفصلوا. هذه تنشروها هكا واجدة، تلصقوها. انا غنبدا نوريكم دابا كيفاش تخدموا. بالنسبة للمبتدئات، ديما هنا تنشدو الثوب، تنطغوه من النص بحال هكا. هذه دابا فراشه محلولة من الكتاف، محلولة. شتيه؟ انا دابا طويتها من النص بحال هكا. اي شكل بغينا نحطوه هنايا نحطوه. غنشدو غنديرو البرة هنايا، بحال مثلا بحال هكا البرة هنا، ونحطو الشكل اللي بغينا، ونبدا ندخل الثوب ديال القميص التحتاني والفوقاني، نطويهم بجوج في دقه واحدة، ونكفف ونحط هادي. نجي نحط الزواقه ديالي اللي غندير، نبداها من الكتف ونهبط بها ونشدها عاوتاني في الوسط هنايا باش يجيني داكشي مضبوط، وتجيني الزواقه في الوسط ديال الصدر ديالي، وننبلها. انا غنوريكم هادشي عمليا باش تفهموا اكثر. غنوريها لكم في الظهر. بسم الله، بحال هكا، بحال كيما دابا درت هنا. انا غنوريكم هنا، انا شديت بحال هكا، نبلت. انا دابا تنوريكم باليد باش تفهموا مزيان، ما بغيتش نوريكم بالماكينه هكا باش تفهموا الدرس، تفهموه مزيان. هذه دابا التقويره ديال الظهر اللي عندي اللور، وكما درت هنايا درت هنايا. هنا هذه ما فيهاش خدمة بزاف باش تفهموا علاش انايا بديت بهادي. بحال هكا نمشيو بحال هكا، بحال هكا حتى الاخر. دابا باش تفهموا مزيان، ها هما دابا جوج تواب عندي. شتي هاد الثوب الاول، هاد الثوب الثاني. دابا انا غنقلب هذا، وغادي ننبل من هنا ديما بحال هكا. وبالماكينه راه تتشدي تخيطي وتقلبي في نفس الوقت بحال هكا حتى الاخر. عاد هادي من بعد غنتزوق بالعقيق. هي فاش غادي نخيطها ونكملها غنوريها لكم في درس اخر ان شاء الله باش تشوفوها. كي دابا هنا غنوريكم كيفاش نلصقوا هذه اللي غندير انا في الظهر. انا عجبني ندير هذه هنايا، شتي باش كيما وريتكم قلت لكم تشدوا الوسط. هذه انا غنشد الوسط ديالها باش تفهموا. هذه تا وانا شديت الوسط ديالها بحال هكا، شتي بحال هكا. اللي يلاه باديات في الخياطة هذا الشيء هكا تيجيهم ساهل بحال هكا. هاد الطريقة اللي تنوريكم، نشد في الوسط. ندير البرة ديالي هنا بحال هكا ولا فنيتات ولا بحال هكا. شفتي؟ صافي ونبدا نثبت فيها، غادا تابعه الزواقه ونثبت فيها بيدي. حتى اللي ما عندهاش الماكينة وبغات تخدم باليد راه تخدم بهاد الطريقة دابا اللي تنوريكم، غير هي تصغري الدقة ديال الخياطة ديالك. ماشي شي وحده تقول انا ما عنديش ماكينة ما نخيطش ما نديرش. علاش؟ هزي توب فراشه تفصليها تصوبيها تخيطيها بيدك تجيك جميلة، وتتبقاي مستمرة بحال هكا. تخيطي بحال هكا، عينك ديما واخده العبار ديالك تيا. دابا انا وريتكم كيفاش تثبتوا هذه، كيفاش تخيطوا هذه مع هكا. غنشدوا هذا كما وريتكم، هذا الامام ديال هذه الفراشة، ها نتوما بحال هكا. شدي الكتف مع الكتف بحال هكا، شتي باش نوريكم. نقلب هذه هنا باش تفهموها. بحال هكا بحال هكا تجي. الدرس التالي غنوريكم هي مخيطه كيفاش غنبتو هنايا العقيق، وفاش في الخياطة هذا تيتخيط بوحدو بالماكينه، هو لاصق غير من الكتاف ومن الصدر، اما من هنا هذا مخيط بوحدو وهذا مخيط بوحدو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والمرجو منكم المشاركة في القناة ديالي، وتنشكركم على التشجيعات اللي تتشجعوني، ونتمنى يعجبكم هاد الفراشة اللي درت لكم اليوم وتتابع.